مسيك، حطها بايدك بالصندوق مشان ما يقولوا عم ندحوش الاوراق دحوشه. شطب اسمك. شطب اسمك لشوف مشان ما تنتخب مرة ثانية ويقولوا في تزوير. شو عم تعمل؟ عم شطب اسمي. ليش وين ورقتك؟ حطيتها بالصندوق. رجع رجع لشوف، رجع. أني ورقتك؟ ها شحة. وشلون بتحطها بالصندوق قبل ما اشوفها انا؟ شو بدك تشوف؟ مشان شوف كتبت حرية ضميرك ولا لا؟ مو ببالي الانتخابات سرية. ايه ولساتها سرية. هلا انت لما فتت لجوا على الغرفة السرية حدا لحقك شيء؟ لا. ها؟ معناته كتبت على كيفك. مزبوط. وعلى شو الاعتراض؟ ايه وين السرية إذا بدك تقرا شو كتبت؟ هلا لما بده يخلص الانتخاب مو بدنا نفتح الصندوق ونقرا شو مكتوب بالوراق؟ بلا. اصبح شو فرقت؟ ان قرينا الورقة هلا ولا بعدين؟ ثم ان اصول الانتخابات ان الواحد يكتب على كيفه ونحن منقرا على كيفنا. سيب لا سيب، روح غيرها واكتب حرية ضميرك. تحرك تحرك.